بعد ما يوقف قلب المريض عن النبض ممكن نشوف وكأنه المريض عم بتنفس، هذا ما يسمى بالتنفس الاحتضاري أو الجاسبينج. من المهم جدا إحنا إنه نتابع المريض لمدة 10 ثواني مش أكثر. في حال كان في عنا شك إذا هذا تنفس طبيعي أو جاسبينج، بنتعامل مع المريض وكأنه في تنفس احتضاري، وبنبلش فورا في عملية الإنعاش. راح اترك لكم هسه فيديو كمالي اللي فيه بنشوف كيف بيكون التنفس الاحتضاري، لحتى يكون عندكم المعرفة الكافية انكم تميزوا التنفس الاحتضاري وكيف تتعاملوا مع الحالة هاي.